الفيلم اللي هنتكلم عنه النهاردة فيلم عصابة عظيمة. عايزاكم تخلفوا لي حفيد تاني دلوقتي بسرعه. انت عايزاه دلوقتي؟ امال يعني هقدم طلب في مصلحه الجوازات؟ احنا العصابه. انت من امتى بتفكري التفكير ده؟ من يوم ما بقيت عصابه امك. لازم اقول لكم ان البيت ده كل واحد فيكم له مصلحه فيه، واللي اتاخد بالقوه لازم يرجع بالقوه. بفكر اطلع رخصه سواقه. انا ممكن اجيب شويه عيال عداله، قتل ماشي، سرقه ماشي، اغتصاب يا ريت. وقفي انت قدام المكتب ده بقى ونبهينا لاي حركه، ها؟ ايوه يا بنت احنا في عصابه. والنبي لا تتحل. لازم اجرب وبعد كده انفذي براحتي. ليه يا عم؟ انت مش واثق في شغلك ولا ايه؟ الا لا على بركه الله يا ولاد. احنا هنعمل ايه بقى يا هانم؟ حمزه تعالى كده شويه والنبي. طرح صناع فيلم عصابة عظيمة البوستر التشويقي الرسمي للعمل استعدادا لطرحه في السينمات المصرية خلال الفترة المقبلة، حيث قرر صناع فيلم عصابة عظيمة للنجم إسعاد يونس إن يتم طرح الفيلم في السينمات المصرية في شهر يناير الجاري عشان ينافس في موسم رأس السنة. وظهرت الفنانة الكبيرة إسعاد يونس متصدرة البوستر، وحوالين منها كل من الفنان محمد محمود والفنان كريم عفيفي والفنانة فرح الزاهد ومطرب المهرجانات عنبة والفنانة رنا رئيس. بتدور أحداث الفيلم حوالين الفنانة الكبيرة إسعاد يونس اللي هي بتقدم شخصية والدة الفنان كريم عفيفي اللي بيتعرض لعملية نصب كبيرة، وبيتفقوا هما الاتنين إن هما يرجعوا حقهم، وده من خلال إن هما يشكلوا عصابة. فيلم عصابة عظيمة من تأليف هاجر الإبياري ومن إخراج وائل إحسان ومن بطولة إسعاد يونس، كريم عفيفي، رنا رئيس، محمد ثروت، محمد محمود، فرح الزاهد. الجدير بالذكر إن آخر أعمال الفنانة إسعاد يونس في الدراما المصرية كان في السباق الرمضاني اللي فات لما عملت مسلسل كامل العدد اللي حقق نجاح كبير على الوسط العربي، اللي دارت أحداثه حوالين طبيب التجميل اللي اسمه أحمد لما قابل ليلى صاحبة مشروع مستحضرات التجميل، وسرعان ما وقعوا في غرام بعض، ولكن ظروفهم العائلية المختلفة كانت واقفة سبب عائق قدام العلاقة، ولكنهم قرروا ان هم يتجوزوا ويتحدوا الظروف. وكان مشاركها في بطولة المسلسل طبعا الفنانة الكبيرة دينا الشربيني والفنان شريف سلامة. أحمد مختار. ليلى تيمور. كلميني عن المشروع. عندنا مزرعة صغيرة كده نعمل فيها زيوت طبيعية وأعشاب. مفيش احترام لاجدادك، تشقط في المعابد يا احمد. ما هو مش اي واحده تقعد تعصر شويه فاكهه ولا تضربهم في الخلاط تعملي فيها فرغلي التجميل. فرغلي؟ انا مش منبه عليكي ما تحطيش حاجه على وشك بعد اللي عملناه. مش معقول اروح عيد ميلاد بلبله وانا وشي منفخ ووارم. انا موضوع الدكتور ده رايح في حته انا شماها وعارفاها. الفراعنه كانوا اول ناس استخدموا الزيوت في صناعه مستحضرات التجميل. ايامها بقى طبعا ما كانش فيه بقى بوتوكس والحاجات، عارفه الوش الشمعة. هابي فالنتاين داي. يا ولا على الغراميات. غراميات ايه يا هبله؟ بتكلم على البوتوكس. طول عمري كنت بشوف بابايا وأمي الله يرحمها بيحبوا بعض قوي، كنت دايما بقعد أقول إن أكيد ده مش موجود في الحقيقة، أكيد ده في الحلم وبس. بوتوكس ايه ده؟ انا هديكي بالبوتوكس على وشك. مش متجوزه انت شكلك. لا هما توأم، بس لما عرفت أحمد لقيته موجود. عمري في حياتي ما حبيت حد زي ما انا بحب فؤاد. وحشتني بجد. انا اصلا ما اقدرش اعيش من غيرك. مش لازم نفهم البيت اللي هم رايحينه ده، الناس دول اصلهم ايه فصلهم ايه، هو اي كده كلام سبهلله والسلام. ولا لا مش عايز شقاوه. جماعه انا اتجوزت صغيره وعندي 4 عيال. ودول خلفتيهم من راجل واحد ولا قسمتي؟ انتوا مين فيكم بابا؟ انا 7. والمصحف الشريف هم 4. انا عارفه ان هم اشقياء شويه قوي. يا ابني ما انت بتعمل نفس اللي هي عاملاه. عملتيها قبل كده مع عمر وبتكرريها. هو انت بتحاسبني على حاجه عملتها قبل ما اعرفك؟ من مصلحه الولاد ان هم يفضلوا مع بدره. اوكي. اقصد مع ليلى. اسف وعلى كاسه يا ماما. بتشتم ها؟ ما ينفعش ولاد يعيشوا مع راجل تاني. انا حبيته غصب عني. حازم. أما عن آخر أعمال الفنانة إسعاد يونس في السينما المصرية كان فيلم 200 جنيه اللي اتعرض سنة 2021 وشارك في بطولته أحمد رزق وأحمد السقا وهاني رمزي وخالد الصاوي، ليلى علوي ومي سليم وغيرهم من الفنانين. وكان الفيلم ده من تأليف أحمد عبد الله ومن إخراج محمد أمين، وظهرت مؤخرا كضيف شرف في فيلم فضل ونعمة. فضل ونعمة
احنا عايزينكم تشتغلوا عملاء سريين لحسابنا. لو سمحت بكام الكلمه دي؟ لا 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 يا باشا، لا احنا مباحث. كل اللي طلبه بجنيه سرية على وش عمل العملية اللي انا طلبه ده كتير. فضل ونعمة خلاص بقوا كارت محروم ولازم نخلص منه. اكيد حضرتك معايا في العمليه السريه. سرية ايه يا مسرية؟ دي مصر كلها عرفت. اهم حاجة نحافظ على السرية. بطاقتك يا لصوص تسلل ودخل العمارة. هم دول وانا بقى لا اثبت انت طفتني بايه يا فضل؟ اللي يحب في ايده يمسكه. مرقه الكوارع؟ هسقسق المحشي بايه دلوقتي يا بابا؟ عشان كده ظهري وجعني. سلاسل حبال سلوتيب كاتم للصوت. هتحجز الخطف من عندك يا محمد. فيلم من أجل زيكو. وبكده يا شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا. لو عجبك الفيديو دوس لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد بنقدمه. كان معاكم أحمد محمود، قناة ترند. أشوفكم في الفيديو القادم.